إذا كان شغفك بيدفعك لأنك تركض ورا الأتمتة، فبنقول لك أهلا وسهلا فيك بهذا الفيديو. وإذا كنت عم بتشوفنا للمرة الأولى فأنا بنصحك لحتى تكون رؤيتك أوضح إنك تشوف الفيديو تبع الجزء الأول للأبواب وبعدين تكمل على هذا الجزء، لأنه إحنا بهذا الجزء عم نكمل الجزء الأول من الأبواب وكيف بتشتغل وكيف ممكن نأتمتها لتصير جزء من أجزاء الإنترنت. تفضلوا معنا على الفيديو. 100 أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالفيديو السابق اتعرفنا على نماذج وأشكال الأبواب، وإنه مهما اختلفت أشكال الأبواب بيكون إلها مبدأ عمل ثابت ومكونات لازم تكون موجودة بكل باب مهما اختلف شكله ومهما اختلف نوعه وآلية الحركة تبعه. كمان بالفيديو اللي فات اتعرفنا على المكونات الأساسية للمشروع تبعنا اللي هو الباب بأجزائه ومحرك الحركة مع علبة السرعة وناقل الحركة بين علبة السرعة وشقين الباب أو طرفين الباب. وتعرفنا كمان كيف نعمل إعدادات من شان الراسباري زيرو من شان نقدر نتواصل معاها من خلال الوايرلس أو الواي فاي الموجودة محليا بالبيت. هلأ بتمنى إنه برضو تجهزوا كوب الماتشا أو الشاي أو كوب المي أو أي كوب بتفضلوه لحتى تركزوا أكتر ونكمل أكتر بمشروعنا، حتى نحمل الملفين اللي كنا عم نشتغل عليهم لإعدادات الراسباري زيرو. بفضل من الله جهزت مكان بالموقع لحتى تقدروا تفوتوا وتحملوا هدلون الملفات بطريقة جيدة إذا فكرتوا تعملوا المشروع عندكم ليساعدوكم. هلأ بالموقع في نسختين، النسخة العربية والنسخة الإنجليزية. أنا اشتغلت على النسخة الإنجليزية لأني حابب أشتغل هالمرة عليها. أنت ممكن تلاقي نفس الملفات بنفس المكان ولكن بالنسخة العربية. طبعا أهم شيء بهذا الموضوع إنك تكون مسجل مسبقا بالموقع، لأنه إذا أنت أو أنت ما كنتم مسجلين بالموقع ما رح يظهر عليكم أي أيقونة أو رابط يوصلكم للمكان اللي أنتم بدكم إياه حسب ما عم بظهر بالفيديو. فالبداية أول شيء إنك أنت إذا مانك مسجل بالموقع تسجل بالموقع، وإذا كنت مسجل بتقدر تستخدم اسم المستخدم وكلمة السر زي ما عم بظهر بالفيديو قدامك بالوقت الحالي. وبندخل على كاتيجوري الراسباري زيرو، وبقلب الكاتيجوري بنلاقي الملفين، بنحمل واحد واحد وبننزلهم، بنفك ضغطهم عنا وبنحط لهم اسم الشبكة زي ما شفنا بالفيديو اللي فات، وبنتوكل على الله ننقلهم على الراسباري زيرو اللي عنا. هلأ أنا بشتغل على الأبون، هذا بس للتنويه مشان ما تلاقي واجهات غريبة عليك قدامك. طبعا أنت ممكن تشتغل على الأبونتو وممكن تشتغل على المايكروسوفت، هذا الأمر راجع إلك طبعا. بالنسبة لي بالأبونتو في عندي السنوفليك، هذا عبارة عن برنامج أنا بقدر أتواصل من خلاله SSH مع الراسباري، وهذا مريحني كتير. طبعا بالنسبة لك بمايكروسوفت أنت ممكن تتواصل عن طريق برنامج مثل البي أو ممكن تتواصل عن طريق واجهة الدوس، أيا يكن، يعني هو بالمحصلة برنامج يوصلك على الراسباري. هلأ أنا بالسنوفليك عندي مخزن عدد من الراسباري اللي هن أنا عم بشتغل عليهم. بالراسباري زيرو الاي بي تبعها زي ما شفنا بالفيديو اللي فات اللي هو آخره 100، واليوزر نيم تبعه الافتراضي اللي هو البي اي زي ما شفنا بفيديو انترنت الأشياء الحلقة الرابعة، والباسورد تبعه هو الراسباري. بيتصل بالواجهة اليمينية بيعطيني شو في عندي ملفات موجودة بالكمبيوتر تبعي، وبالواجهة اليسارية بيعطيني شو في ملفات موجودة بقلب الهوم بقلب الراسباري. وبما أني أنا عم بشتغل لينوكس 2 فاثنيناتهم عندهم عادي واثنيناتهم من نفس التوزيعة، يعني أبونتو من دبيان وراسباري من دبيان، فتقريبا نفس الأوامر. بكل الأحوال أنا بيهمني من هذا البرنامج نقطتين مهمات، اللي هو التيرمينال الطرفية اللي من خلالها رح أعطي الأوامر وأتواصل مع الراسباري، والسيستم مونيتور. بالسيستم مونيتور
أنا ممكن أراقب حالة الراسباري كهاردوير، أشوف استهلاك المعالج تبعها كيف، وأشوف استهلاك الرام، وهدلوني أكتر شي بيهموني بالراسباري، لأنه أنا من خلال متابعتي للمعالج والرام بعرف الراسباري عم ترتاح بالشغل اللي أنا عم بعطيه إياه، ولا الراسباري متعبة ولازم أغير طريقة العمل معاها لحتى تكون بطريقة أريح. وزي ما ملاحظين هون الشغل رائع جدا، من 500 ميجا تقريبا 140 أو 142 ميجا كرام مشغولين، وهدلون يعتبروا عاديين جدا، ونسبة المعالج المشغولة لا تتعدى 5%. طبعا أحيانا تطلع لل20 و25 وبترجع بتنزل على 5%. أنا بيهمني أطول فترة ممكنة قديش. حاليا أطول فترة ممكنة زي ما احنا شايفين عم بتكون بالنسبة المئوية المنخفضة. بنرجع مرة تانية للتيرمينال. بالتيرمينال طبعا أنا عندي الأوامر الأساسية اللي هو السودو آي، هذا أهم شيء بالنسبة لإلي لحتى أدخل بصلاحية المدير. أنا مجرد دخلت بصلاحية المدير زي ما نكون شايفين بيتغير اللون من الأخضر للون الأبيض، فأنا أصبحت بصلاحية المدير. بعطي أمر التحديث اللي هو update، بما أنه الراسباري محدثة فما بتصور تطول، يعني خلال ثواني أو دقائق وبتقول لك أنه أنا حدثت، لأنه هو ممكن يكون باكج أو باكجين اللي بين الفترة الأولى للتحديث والفترة الثانية ازدادوا، يعني مو دائما، هذا ممكن يكون من فترة لفترة. بس حاليا هي زي ما أننا شايفين تقريبا دقيقة أو دقيقتين بالكتير وبينتهي التحديث تبعنا. تماما انتهى التحديث. هلأ بنعمل أبجريد وهي واصلة لأعلى أبجريد ممكن، بس معلش زيادة تأكيد لحتى نشوف سوا. وهي الأبجريد عم تعمل أبجريد. الراسباري حاليا جاهزة بأحدث تحديث وأعلى أبجريد. هلأ أنا منزل عليها برنامج أو منصة النود ريد. النود ريد نزلتها حسب ما موجود بالفيديو رقم 5 والفيديو رقم 6 من إنترنت الأشياء. طبعا ما في داعي نرجع لإلهم لأنه هدول منزلين، إذا أنت حاب تشوفهم تقدر ترجع لهناك. أنا هلأ حاليا أصبح عندي النود ريد جاهز، راح نفوت على النود ريد ونشوف. هلأ فكرة البرمجة مبنية على شغلة بسيطة جدا أنا اعتمدت عليها بالبرمجة. طبعا هذا مو معناته أنه طريقة البرمجة هي الطريقة الوحيدة، بالقطع لا. أنت ممكن تبرمج بهاي الطريقة، شخص تاني ممكن يبرمج بطريقة تانية، بس إنه بالمحصلة أنا عم بعرض تجربتي والحل اللي أنا عملته بهذا الموضوع. هلأ أنا اعتمدت على إنه المحرك موجود فيه دائرة تحكم، ودائرة التحكم هاي بتعتمد على عدد النبضات. بما إنه دائرة التحكم بتعتمد على عدد النبضات، فصار لازم أأمن له نبضات مناسبة لإلي أنا لحتى يشتغل هو عليها ويفتح الباب بالقدر اللي أنا محتاجه حصرا. وبعد منها بفصل العمل أو بفصل التغذية على دائرة التحكم لحتى ما تحاول هي كدائرة تحكم تشتغل مرة تانية لوحدها وتعطيني نتائج أنا ما بدي إياها. فخلص دائرة التحكم بيجي عدد نبضات محددة محسوبة من قبلي أنا ومعروفة، وبالتالي بعطيه إياها بنفذها أو بتنفذها دائرة التحكم وبتفتح الباب لجزء محدد، بينقطع عنا التغذية تبع النبضات وبتوقف عن العمل. ولما بده يصير العكس بينعطى نبضات عكسية بنفس الوقت، بيرجع بالحالة العكسية هو مرة تانية وبيسكر الباب، وبنفس الوقت بتنقطع عدد النبضات وبيتوقف العمل. هذا مبدأ البرمجة اللي أنا اعتمدت عليه بهذا التمرين. طيب خلونا نشوف كيف أنا اشتغلتها. أنا ببساطة جبت السويتش، وطبعا الناس تنتابعتني من زمان بتعرف السويتش منين بيجي، من هذا المكان. بالسويتش تبعي شو عملت؟ الحقيقة أني ما عملت له شيء كتير. كل اللي عملته أنه أنا حددت له نبضة التشغيل ونبضة الإطفاء، بس هذا اللي عملته بالسويتش وسميته. طيب بعد منها رجعت جبت من الوظائف، جبت التشينج. بالتشينج شو عملت فيه؟ بالتشينج خلينا نشوف عندي شو سويت. قلت له إذا بيجيك نبضة الفالس بتحول لي نبضة هاي لقيمة رقمية أو لرقم اللي هو 17. ال17 هي فعليا عدد النبضات اللي أنا محتاجهم ليفتح الباب بنفس المقدار اللي أنا بدي إياه. طبعا أنت ممكن تجرب عندك من
من 8 أو 9 تجرب لحديت 20 تقريبا. بس أنا بنصحك بأنك تجرب تدريجيا، يعني تجرب أول شيء 5 بعدين 8 بعدين 16 مثلا أو 10، وهلما جرة لحديت ما توصل للرقم المناسب لفتحة الباب تبعك، لأنه ما في سنسور، أو بتضطر تركب سنسور وبتصير كل ما وصل الباب عند الحساس يفصل أوتوماتيكيا، وهذا أفضل. الحل تبع السنسور بالتأكيد أفضل خصوصا للأبواب العادية. أما أنا لأني عم بشتغل بشكل تجريبي فأنا بس بكفي اعتمدت على النقطة هاي. بعد ما أخذنا التشينج وصلنا معاه السويتش، وطبعا السويتش كلكم عارفين كمان بالنسبة للناس اللي متابعتني من زمان، السويتش بنجيبه من هون. جبنا السويتش وشو عملنا بقلبه؟ بقلب السويتش قلنا له إذا بيجيك نبضة من التشينج بقيمة 17 فبتخرج. طبعا هون السويتش ليش ما أخذنا مباشرة من التشينج؟ لأنه السويتش فيه ميزة إنه بيضل محافظ على الوضع تبعه حتى يعطي أو يجي نبضة تانية مخالفة، فالتشينج رح يعطيني 17 ويوقف. هذا بده يستمر عم بيعطي 17 لتنتهي قيمة 17 بالكامل. بعد منا جبت تريجر، والتريجر كلكم عارفين منين بيجي بالنسبة للناس اللي كانت معي من الأول، من هون. بالتريجر أنا شو عملت فيه؟ بالتريجر قلت له لما بيجيك القيمة 17 شغل لي قيمة المفتاح بقيمة 1.5 ثانية. بس شغل مفتاح 1.5 ثانية رح يعطيني هون بالليد. أنا جبته من هون، وبقلب الليد شو عملت؟ بقلب الليد قلت له، سميته طبعا، هاي أول شغلة، وحددت له إنه أنت بحالة الثرو بده يكون لونك بهالشكل. بس يجيك قيمة 17 بتضوي باللون الأخضر، وبس يجيك قيمة 3 اللي هو الإغلاق بده يرجع يعد عدد النبضات العكسية، فبترجع مرة تانية بتعطيني اللون البرتقالي. هذا بالليد. وجيت بعد منا حددت مدخل الGPIO 17، يعني إما 11 أو 17. طيب شو حددنا له كمان؟ حددنا له بعد قيمة 17 قلنا له ما بتتعامل على إنك مخرج رقمي، بتتعامل على إنك PWM، Pulse Width Modulation. PWM هي نبضات ترددية، وقيمة التردد تبعها أنا حددته 85 هرتز. تمام؟ هلأ هذا بالتشغيل. كمان بالتشغيل شو قلت له؟ قلت له بتعطيني بالتشينج هون لحتى نشوف الحالات اللي موجودة، لأنه إحنا ما عنا كاميرا. لو عنا كاميرا ممكن ما كنا اضطرينا لهيك وضع، بس بما إنه ما عنا كاميرا فإحنا هون كيف بدنا نعرف حالة الباب؟ حالة الباب إذا صار الرقم 17 إجا، يعني نبض التشغيل، فبده يحول لي إياها لجملة اللي هي جاري فتح الباب. وإذا وبس انتهى من فتح الباب رح يفصل عنه التغذية. بس فصل عنه التغذية رح يقول لي انتهت عملية فتح الباب. تمام. بس رجع أغلق الباب رح يقول لي جاري إغلاق الباب. ولما يرجع مرة تانية يعطي ثرو رح يقول لي انتهت عملية الإغلاق. فبهالحالة أنا صرت أعرف الباب حالاته كيف وضعه، وخرجت له من خرج التشينج على شيء اسمه التكست. التكست جبته من هون. بهذا التكست أنا ما عملت شيء. إجاك جاري فتح الباب، تكتب جاري فتح الباب بس، هاي هي. طيب بنيجي بحالة الإغلاق. بحالة الإغلاق قلنا له بس يجيك ثرو بتتحول الثرو لقيمة 3. طبعا 3 هي أدنى قيمة نبضات اشتغل عند الباب عندي أنا. أنت ممكن يكون أعلى شوي أنقص شوي، بس ما له مشكلة، أنت بتحط بهالقيمة هالرقم هذا. يعني في فرق بين 17 ل3 قيمة العودة. ونفس الحالة شغلت له سويتش. بالسويتش قلت له بس يجيك 3 بتضلك مستمر بإخراج 3، وحطت له تريجر. بس بالتريجر شو عملت له؟ قلت له ب3 خلي لي زمن التشغيل أقل. ليش؟ لأن لما عم بيرجع بشكل سريع شوي، فخففت زمن التشغيل
بحيث انه لما يرجع ولما بده يوصل على النهاية ما يكون سريع ويضرب بقوة. وبعد منها خرجت لل 17 او ال 11 الGPIO، وخرجت لوضع الليد منشان يعطيني حالته، وخرجت للتشينج اللي موجودة فوق لحتى يكتب لي الحالة تبعها. واخر الشيء انا حطيت دعاية لإلي او للقناة تبعي او للموقع تبعي بهذا الشكل. هلأ هون بهالشكل هاد صار المشروع كامل تماما. طبعا هذا المشروع زي ما حكينا بالبداية هو فقط للحالة تبع الباب هاد. انت لما بدك تركب باب عندك بدك تشوف شو فهمت من هذا الفيديو وتحاول تعدل بالما يتناسب مع الباب تبعك. وإذا لقيت صعوبة وحبيت إني أساعدك بشي فممكن تراسلني عن طريق الموقع، وأنا شو بقدر أعمل إن شاء الله ما رح أقصر. خلينا نشوف هلأ بالجهة الثانية كيف صار الوضع. بنروح على الداشبورد وعلى السهم الصغير هون لحتى يعطينا الواجهة تبع الجهة الثانية. هلأ بنفتح، فتح الباب، بنسكر، سكر الباب. بهالشكل بيكون أنجزنا تمرين فتح باب وإغلاقه بحالة بسيطة جدا ونموذج مصغر عن الباب. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم ويعطيكم العافية.